لساتكم على الحطب ها؟ الحطب ما شاء الله، يعني شيء زاكي كله طبيعي ما شاء الله. والله خوش اطلاله يا انس هنا. لكن وين بريق الشاي؟ انت نظفته؟ بيض الله وجهك. يلا انك تصبحوا بالخير. يلا حي الربع، شو اخباركم؟ كيف اصبحتوا؟ طبعا بنترك علال في حفظ الله ورعايته وبنتوجه الى لبنان داخل. بناخذكم جوله في لبنان الجميل من اقصى الجنوب لاقصى الشمال، من الشرق الى الغرب. بنمر بجميع تضاريسها، من جبال، من بحر، من كهوف، من معالم اثريه، من قلاع، من اوديه. فخلكم متابعين باذن الله تعالى، تستمتعوا معنا باذن الله. يلا مشينا. يلا حي الربع. طبعا نعرفكم على القايد الحبيب انس المحمد. يلا حيا. اهلا وسهلا. وش الاخبار؟ حبيبي طمنا عليك. والله الحمد لله. الله يسعدك. طبعا اول جوله في سهل البقاع او سهل البقاع. هذه المنطقه الوحيده او السهل الوحيد اللي في لبنان. طبعا يمتد تقريبا ل 100 كيلو تقريبا 100 كيلو. جميع المحاصيل الزراعيه، من بطاطا، من فاصوليا، من اشياء اخرى ايضا موجوده في السهل هذا. طبعا مبين ما شاء الله تبارك الرحمن على مد البصر الزراعه، ارض سهله، وايضا من اخصب الاراضي تقريبا بلبنان، ولا لا؟ صح، لك مبين حمراء، ارض حمراء، ارض حمراء ما فيها ابدا. ايوه ما شاء الله تبارك الرحمن. انا اكيد دامك بلبنان اجباري تفطر مناقيش. المناقيش اللبنانيه عالميه حبيبي، معروفه، بالذات اذا كانت بالتنور. الشباب هني يضبطوا المناقيش اكيد، بالذات الزعتر مشهوره مره بالجبنه. ما شاء الله يعطيكم العافيه. لساتكم على الحطب ها؟ الحطب ما شاء الله، يعني شيء زاكي كله طبيعي، ما شاء الله عليكم. حتى شاي على الحطب. ايوه سلام. انا معلم بالنور. ايوه معلم. اي والله، وسبعة انعام هيك عم يقلي كمان. هلا بعد ما تفردوها تعملوا لها حط جبنه مسكره. أيوة. أها. ومنقصه. ايوه. شنو هالجبنه هذه؟ موزاريلا. موزاريلا هذه ها؟ هاي. اوكي. بنعملها هيك مسكره، تصير مثل بيقولوا لها سمبوسك. مثل السمبوسه كذا. اوكي. اها. معلقين. بنضخ عليها شويه مي كرمال بتلزق زياده. ايوه حلو. هذه جبنه كلها ها؟ شوفها ايه. كيف يعملها. هلا جهزوا هلا جهزوا هذول. هاي الجبنه. ايوه. ستة جبنه واربع زعتر. سلام. هاي الزعتر بخلصها بيقلبها وبيدها زعتر. ايوه. انا بشيلها وبقلبها احطها على الكارب. ايوه. مثل مبدا رغيف الخبز تقريبا. ايه. بس بالعكس. ايوه. نقلبها هون. اوكي. كيف؟ هذه ما بتكون نفس السمبوسه، لا. ما بتسكر ها؟ ايه هاي لانه ما بتحر بالتنور. ايوه. ايوه اوكي. مبدأ اوكي نعم. بتنكه بطعمه الحطب. ايه. بتطلع طعمتها غير شكل. ما شاء الله. طبعا فرق الجبنه تكون مسكره مثل السمبوسه، اما الزعتر بيكون مفتوح بالطريقه هذه. الجبنه لانه بنحطها على طول تنزل. هلا بالشباب، يلا حيهم. ايه. وهلا جهزت الترويقه معانا، ما كثرنا طبعا، بالزعتر وبالجبنه. يعطيهم العافيه الشباب. بسم الله. نقول بسم الله. والسلام. شوف الجبن يا الحبيب. بسم الله. ايش حبيبه.
يا سلام صراحة شيء. يا سلام. طعم خيال صراحة، مشتاق لها الأكلات، سنة ونص ما أكلتها. سلام. طبعا هذا يا ربع سوق بعلبك، واكيد الوجهة الى قلعة بعلبك من اهم الاثار القديمة في المدينة هذه. طبعا هذه قلعة بعلبك، الدخول دخلنا قبل شوي ب$6 تقريبا للفرد، السائح طبعا. من هناك المدخل. طبعا هذا المدخل لقلعة بعلبك، درج طويل ما شاء الله. طبعا قلعة بعلبك ترجع تاريخها للفينيقيين ل 2000 سنة قبل الميلاد تقريبا. صحيح. هذه من أهم القلاع في لبنان. ها صحيح. ما شاء الله. فيها يعد أهم معبد حد بالعالم، معبد باخوس اللي هلا نشوفه. هاي القلعة انبنت بعام 2000 قبل الميلاد على أيدي الفينيقيين. حلو. طبعا فيها يعني تدمرت من وراء الزلازل. اجوا بعدها كثير استحلالات بهذا المكان. نعم. من أهم القلعات التاريخية في لبنان. نعم. معبد باخوس اللي هو معبد الشمس، صح؟ صح. ايوه. أول معبد عندنا لعبادة الشمس. ايوه. طبعا هذه قلعة وداخلها معبد، صح؟ صح. أو عدة معابد. 3. 3 معابد مو معبد واحد. صح. أيوة. طبعا كثير من أجزاء قلعة بعلبك تدمر بسبب الزلازل، من ضمنها هذه تيجان للأعمدة كانت، فشوف تخيل سقطت بسبب الزلازل، وكثير من أجزاء القلعة انهار. تخيلوا يعني من 2000 قبل الميلاد كم من الزلازل وكم من الحضارات مرت على القلعة هذه. بس في المعبد بعده صامد. هلا شوفوا يعني قوة بنائه. نعم. خلته انه يكون صامد. هاي هون ساحة القلعة. هاو الأعمدة، عندك 6 أعمدة. نعم. جرانيت. وهون 6 على كل زاوية، رجعوا ترمموا. نعم. على دور الفرنسيين والعثمانيون. رمموهن. هذا الجرانيت ما في منه بلبنان. ايوه. الحجر هذا اجى من مصر بيحكوا. ايوه. هاي هون ساحة القلعة. هنيك معبد، هنيك معبد باخوس. هناك. ايوه. هون كان هاو احواض مي. ايوه. هون كان في معبد صغير بالنص. تخيلوا كان كيف. هون تحت هاي حتى في قلعة. من تحت نشوفها اللي هي صارت مثل المتحف. اي اشياء ثمينة بالقلعة حطوها داخل. اذا كان مفتوح اكيد راح نفوت عليه ونشوف كل الاشياء التاريخية. اذا كان مسكر نشوف القلعة من الداخل بس ما نفوت على جميل جوا. قديش ارتفاع الأعمدة هذيك؟ الأعمدة 21 متر. 21 متر. 6 أعمدة، كل عمود ارتفاعه 21 متر. ما شاء الله. طول ناقله. طبعا هذا حجر الجرانيت اللي اجى من مصر يقولوا، لانه بلبنان ما في منه. فتخيلوا كيف نقلوه هنا الأعمدة هذه. يعني هذه الأعمدة ما اتوقع متفككة، كانت العمود بعموده. صح ولا لا؟ هلا نشوفوا العمود بكامل. يعني تخيلوا كيف نقلوهن ومن اللي شالهن وبأي سفن اللي شالتهن، شيء غريب سبحان الله. طبعا هذه ما ادري، جميل انها لا زالت على آثارها.
على هالنقوش اللي بالضبط فيه. على هالنقوش والتفاصيل الدقيقة اللي فيها. ما ادري هذه عبارة كانت عن جلسات ولا؟ هذا المكان كان فيه مثل كيف بدي اقول لك تماثيل. ايوه تماثيل بس شيء قيم. اوكي شو اسمه هذه اذا شفت حتى مقصوصات ومشيولات كان إيه. داخل هاي التمثال. اوكي عبارة عن وإنشاد. اها يعني كانوا تماثيل هنا موجودين. ايه ايوه قبل 100-200 سنة. نعم. بيحكوا انه انقصوا وانشالوا على ايام عبادة الشمس طبعا. لا بعد. بعد صارت استحلالات. ايوه. فقبل ما يصير تأسيس دولة لبنان الكبرى من ما يقارب 110 سنين. نعم. فصار في استحلالات انشالت كثير اشياء ثمينة إيه؟ من القلعة، منها هاي التماثيل اللي كانت هون. ايوه بس اطلع على دقة حرامية الآثار يعني ها؟ ايه. الله يعين. لازم مخربين بالحضارات. طبعا هذه ساحة القلعة. شغال. طبعا هذه ساحة القلعة وهذا السور الخارجي للقلعة. تخيلوا الجمالية. وهني شو اسمه أحواض الاستحمام، أحواض السباحة. فتخيلوا أن لا زالت النقوش يعني ما تغيرت. شوف مثل هذا مبين انه قمح، اكيد يرمز الى اشياء. النقوش هذه والرسومات هذه ترمز لاشياء معينه كانت. وهذا مجرى ماء يمكن هنا. هذا الظاهر حوض صغير، هذا حق صغيرين صغار ها. وهناك حق الكبار. ها ايه هذيك بركة ماي. ايه وهي ايه عاد انا اشوف هذا حوض صغير. يسبحوا فيه. طيب هذا بنحطه حق اللي ما يعرف يسبح، وهنا اللي يعرف يسبح هنا يطيح رز يكون. لا بس هناك جمالية، هني ما في. هذا ظاهر تجميع بس للماي. هون كانوا يبحثوا عن آثار. اوكي. حفروا المخربين ولا منظمات لا هاي منظمة عالمية. اوكي. بحوثات وهيك علماء. ايوه بس كيف يبحثوا في بركة الماي؟ البركة لا مش سؤال منطقي. لا معناته مو بركة ماي، هي آثار فقط حافرينها. ايه والله هاي معناته ما غاريز الحوض تبعهم. طبعا هذا الدرج الثاني الربع. عاد انا صار لي شهر ما مشيت، فالله يستر ان شاء الله ما يجيني شد عضلي. في غيره بعد؟ لا بس هذا اصلا ايه اشوى في نزول. ايوه نزول مو مشكله، نحطه في الغيار الثقيل وانزل. يا اخي التاريخ بيتكلم هنا. يعني فعليا تستغرب هذه كيف نقلوها، كم طن هذه توزن، شيء غريب. قطرة كبير ما يقارب مترين. هذول الحين لو بغيت تسوي مثل هذول على التطور اللي صاير في البناء يعني صعب مرة، فما بالك من 2000 قبل الميلاد. شو المعدات اللي كانوا يستخدموها لبناء هذا هذا حجر يعني ما نقول نقل ومطبق فوق بعضه ولا كيف؟ شيء غريب. طبعا هذا معبد باخر صح؟ صح. يعد من اهم المعابد بالعالم. ايوه. من ناحية القدم يعني ولا لانه قديم مرة؟ على تصميمه قديم. ايه. النقوش اللي فيه هلا تشوفها. نعم. طبعا هذا احد المعابد اللي انهارت، ما تبقى الا 6 من الاعمدة، فيها 48 عمود. تخيلوا بقون 6 فقط، البقية بسبب الزلازل اتدمرت. شوف بس شوف هالاطلالة وشوف سور القلعة يا حبيبي. شوف العرض هذاك يمكن 3 إلى 4 متر، وزايد الحجر هذا طبعا عبارة عن حجارة متركبة في بعض.
بس كل حجاره كم طن توصل هذه؟ يمكن كل حجاره هذه من الحجر هذا تقريبا 12 متر طولها. هذا من بيشيلها؟ 12 في كم؟ في 4 امتار يا ولد. هذه يبالها تزن ما يقارب 500 طن. 500 طن؟ صحيح. شوف تخيل 500 طن. المعبد المغلع اللي كانوا ينحتوا منه هاي الاحجار، إيه؟ هو بعيد من هون ما يقارب 1 كيلومتر. ايوه. فيه حجاره مثل هاي الاحجاره، أيوة. منحوته، لكن انسحب عده احجار وصلت لهون، وفي عده احجار بعدها بالمقلع. بس هلا كمان نشوفها. بس ما مبين يعني كيف سحبوها الحجاره هذه. ما حدا بيعرف. ايوه يعني ما في، لانه وزن كبير هاي الاحجار فعليا. يعني هذه بالوقت الحالي صعب، يعني صح. صعب انك تنقل حجاره مثل هذه وكلها كتله واحده، يعني وفي كتله واحده هنا الصعوبه. وفي ناس تحكي انه هاي الحجاره بعد ما انبنت القلعه اجوا استحلالات ثانيه بنوها، أيه. لكن هلا بالقلعه بناء القلعه راح نشوف حجره حد حجمه من هذا الحجم. ايوه. هذاك مدخل من هناك ولا شو بالضبط؟ هاي هناك شايف فتحه انا. ايه مدخل. أيوة. للقلعه. يعني هن كل مسافه بيعملوا مداخل. هاي بوابه كمان. ما هي القلعه كمان تحتنا. هلا احنا فوق تحتنا في ايه قلعه كانت قديما للخيول، يحطون الخيول فيها. مثل الاسطبلات يعني. ايه. ايوه. بس هلا صارت مثل متحف، اي شيء ثمين حطوه بقلبه. اوكي. داخل. كونها لا زالت محافظه على تصميمها القديم. صح. هاي الاعمده هي اهم اعمده، يعني فيك تقولوا بلبنان. ايه. هي رمز بعلبك. ايه. طول العمود ما يقارب 22 متر. ايوه. هاي الاعمده هلا بشوفك صوره فيها نحوتات فوق وساجات مي، تنزل مي المطر. تنزل بقلب تم اسد وتصب المي مثل الشلال. شوف الرسومات الغريبه انه ما جات عبث، يعني إيه؟ كل رسمه لها رمز معين ولها دلاله معينه، يعني مو عبث النقوش هذه، لا. وفي رسومات إيه؟ يعني صعب إلى التفسير. هلا بتشوفها بتنصدم. تفسيرها صعب كيف النحتة. يعني بزمننا الحديث هلا صعبة. ايوه. وهذه مدينة بعلبك. هاي مدينة بعلبك. وخلف الجبل. جبل شو هذا؟ هذا جبل مسحها من هون. جبل صنين. هذه اطلالة ثانية طبعا للمدينة، مدينة بعلبك، من أقدم المدن التاريخية في لبنان. طبعا بين ممرات وزقاق القلعة. وشوف لي هالإطلالة، ما شاء الله، يا سلام. والله خوش إطلالة يا أنا السنة. لكن وين بريق الشاي؟ جبت بريق شاي؟ يا معلم تطلع الأمور 100. وين البريق؟ يلا. لا يا رجل، المرة الجاية لازم بريق هنا وجلسة شاي لعيونك واستمتاع. لعيونك والله هاي بعد أول نهار. أول نهار. اي والله تعودنا عليك على بريق الشاي. والله ضروري بريق الشاي يكون موجود. هالجلسات بدها بريق شاي يا الحبيب. بكرة إن شاء الله بين الجبال نعمل لك شاي. سلام. على الحطب. الله الله. بين الطبيعة وحد الشلال. اويلاه. يا ربع شوفوا قطر العمود بالنسبة إلي أنا. يعني فوق المترين، هذا مترين مترين وعشرين يمكن قطر العمود، تخيلوا. شوف هذا تاجيات الأعمدة أتوقع. هو كان فوق الأعمدة. إيه تاجيات. صح. وليك المميز فيهم النقوش اللي لهم. إيه الورد نقوش يعني فيها دقة. ورد الأفيون هذا. هذا الورد اللي بعلبك فيه. أكيد مو نوع ثاني. شوف هذه الساحات، هذا طبعا مكان مرتفع وهني نازل، وبعد كذا المعبد هناك فوق. وهذا المعرض
او المتحف عذرا. هون مثل المتحف. هذا مثل المتحف يا الربع، فيه اثار قديمه يعني الاشياء المهمه بالقلعه ايه حاطينه بقلبه. بس ما مفتوح، شو السبب؟ ما في كهرباء؟ ولا ما في سياح يمكن؟ ما في سياح. ايوه هون ايه اذا شفتوا هون رسمه الاسد. ايوه. هاي الحجره وين اساسها؟ اساسها فوق الاعمده. لا يا رجل. ايه فيها. اوه كان فوق في الاعمده، رابط بين الاعمده. هيك مبين حد في اسد ايه بس صادق. مدمرة شوي. صح. وهيك واحد فيها من فوق مثل المجاري. إيه. تنزل مية المطر. اوكي مثل تتجمع التصريف. وتصير تنزل من اسمه الاسد. ايوه تعمل مثل الشلال. سلام. طبعا هذا مثل المتحف بس مسكر، الظاهر انه في اهم القطع اللي موجوده سواء من نقوشات او اثار ثانيه. ما شاء الله. هذه المره الثانيه اجي ومغلق هذا. طبعا هذه من ضمن القطع اللي كانت موجوده على الاعمده ايضا. هذه صوره مقربه باعتبارها، وهذا الاسد او وجه الاسد. ها طبعا المتحف من الجهه الثانيه ايضا في بوابات ثانيه ترى. شوفوا اكثر من بوابه موجوده. الظاهر كان تبع اسطبل انس هذا؟ ايه بالنص اللي كان. ايه هذا كان اسطبل، الحين حولوه الى متحف. وهذا مدخل المعبد. ها صح. شوف معبد الشمس. شوف الحضارة. معبد باخر. معبد باخص اللي هو معبد الشمس هذا ولا شيء ثاني؟ هذول قديما لما بنوه كانوا يعبدوا الشمس. اها غريبة يعني. تمسك الحضارات بآلهتها وكيف تعظيمهم لدرجة يبنوا لك شيء مستحيل تعظيما للآلهة تبعهم. سبحان الله. ايه هذه النقوش. إله الحب. كم طول البوابة هذه؟ ما يقارب 20 متر. مع 20 متر. تخيلوا طول البوابة هذه. قرب ليشوفوا النقوش بالتحت. يلا. طبعا شوفوا الأرضية. أرضية مو عادية مثل القطع الجيرانية أو شيء كانت معمولة، بس إنها الظاهر إنها على سبب الزلازل اختفت. طبعا هذا عناقيد العنب معروف يدل على شو. طيب وهذه ورقة شجرة الأفيون، كانوا يستخدمون للطب والأشياء ثانية أيضا للكيف. أنس شو قولي؟ الأفيون كانوا يستخدمون للطب وللكيف ولا؟ شو هو؟ الأفيون. شو الأفيون؟ نبتة الأفيون مخدرات. شو أفيون؟ للحب. نحن هون ببعلبك ما بنعرف الأفيون. ايوه عشت. طبعا هذا لرجال الدين المسرح، ومثل ما فهمنا المرة الماضية صاحبنا وقال هناك مستودع للخمور تحت هناك في هذا، وهني الاحتفاليات تكون. طبعا هذا اكيد مو للجميع، لعلية القوم اكيد بلا شك. ورجال الدين تخطب فوق والناس هني يستمعوا للنصائح الواعظين وهم سكارى وعراة في نفس الوقت. الحمد لله الذي انعم علينا بالاسلام. ترى والله اقسم بالله ما في نعمه انعم بها الله سبحانه وتعالى على الانسان افضل من انه يكون مسلم ويكون ابوه مسلمين. فاللهم لك الحمد. افضل نعمه هي نعمه الاسلام. تخيل الموقف بس، انت رجال الدين تخطب هناك والناس هنا تتلقى المواعظ والخطب وهم سكارى ما ادري شو بيفقهوا من الحديث اللي تكلم به. بس اللهم لك الحمد على نعمه الاسلام.
يا أخي التاريخ يتكلم هنا، التاريخ يتحدث حبيبي. ارتفاعه فوق ال 25 30 متر يمكن هذا. تشوف السقف هذا ترى حجر مو شيء طبيعي. وللعلم كانت كل المساحة هذه معمولة بنفس السقف هذا، بس ترى انهار بسبب الزلازل. تخيلوا يعني المسافة من هنا لهناك اتوقع قريب 25 متر، 25 متر. فتخيلوا في النص ما في أعمدة، وكله هذا حجر فوق السقف، كله حجر. براويكم جزء من الحجر اللي سقط اللي لا زال موجود. تخيلوا هذا كان في السقف، هذا كان سقف المعبد. تخيلوا يعني الحين هذا تقريبا متر او زود، اكثر من متر العرض هنا. فكيف يعني رفعوا لي فوق؟ شيء غريب عجيب سبحان الله. كيف 25 متر ظل بدون أعمدة ومتماسك مع بعضه؟ شيء غريب. هذا طبعا من ضمن الآلهة اللي يعبدوها، ما ادري هذه آلهة شو اسمها. أنس عندك فكرة عن هذه؟ هذه أم الثعبان؟ لا والله. هذه ثعبان الظاهر ملتف عليها. صح. أكيد لها رموز معينة ولها دلالات وإشارات معينة. تستهويني مثل هذه الآثار. أنا حقيقة أحب مثل هذه الآثار. يا أخي حجر بيتكلم. شوف باقي شيء بسيط، باقي كله انهار. انتوا حاليا شباب مدينة بعلبك، هي نحن اساسا قبل كل شيء نحن هون اصلنا فينيقي. اجوا الرومان بنوا معابدهم عملوها كانت مركز حج وثني. كيف نحن كاسلام نروح من حج، فالرومان كانوا يجوا يحجون هون، فكان كل عباداتهم وثنيه. جوبيتر كان اله الشمس، معتقداتهم كان بقي منه 6 أعمدة هناك. اول شيء كان اله الشمس، كانوا يقدموا له القرابين. معبد باخس اللي نحن موجودين به هنا، فكان هذا كان لشرب الخمر والرقص. اكيد مش كتير مدمر هذا المعبد لانه كان مدفون، لذلك ليكوا الاسماء فوق على العلي. زوار تيجي تكتب اسمائها، وقت تنظف المعبد ونشيل منه التراب لبرا، فتمت اسماء الزوار على العلي. اكيد هذا فينا نقول البوابة أكبر بوابة لمعبد روماني بالعالم موجودة عنا. حاليا ارتفاعها تقريبا حوالي 13 متر، عرضها 6 أمتار ونص. تعتيبة الباب فوق بنشوف النسر، أكيد شعار الإمبراطورية الرومانية. حامل الحية بتمه، شعار للطب، مفتاح رمز الإله ميركوري. كيوبيد إله الحب، جايب ميزة على كتافه، رمان تفاح وصنوبر هدية للإله باخوس. هذه النقوش والرموز خيي هنا. شوف خلينا نبتدئ من هداك الجانب على الشمال، نشوف العنب والبنات كيف عم بيقطفون العنب، اكيد يرمز للخمر. طريقة البناء استعباد جنزير العبودية، يستعبدوا العالم لبنوا المعابد لانه حوالي 250 سنة بنائها، تقريبا بين 80 ل 100 ألف عامل يوميا يشتغلون هنا. استعباد القمح، روما تاخذ قمح من بعلبك كله، والبوبيز مخدرات. طريقة البناء أكيد استعباد بواسطة الردم، يركبوا الحجرة بعدين يشتغلوا عليها. لك هالنقوش وهالرموز هالرسومات مش مكفيينها. هيدي بتثبت البناء، بتثبت أول شيء البناء، بعدين النقوش والرموز بعد البناء. هنا بنشوف هالبوابات الصغيرة وقت تصير الطقوس الدينية داخل المعبد. الباب الكبير كان من خشب الأرز يتسكر، فالحراس تطلع على السطح من هنا. بس كمان بدي أوضح لكم شغلة، هنا الأرض مش هيك كانت، أساسها كانت كلها فسيفساء، والسقف كان كله من خشب الأرز. من الخشب مو من الحجر؟ لا خشب. طيب بالنسبة للأفيون، هل كان يستخدم للطب ولا للكيف؟ للطب، من فيك تقول للطب ولا الكيف؟ الاثنين. اكيد للطب وللكيف. وعندك كمان هنا لاحظ الوجوه كيف كلها مهشمه ومكسره. السبب لانه انبنت كنيسه ضمن المعبد هنا. اوكي. لانه فيك تقول 313 ميلادي كان اخر امبراطور روماني بوقت حكمه. 300 قسطنطين بوقت حكمه قلب الدين من دين الوثني الى دين البيزنطي، فبنى كنايس ضمنها. عرب
كحصن وقلعه. بس التدمير بلشت عندنا زلازل من 550 لل 560، 3 زلازل، اخر زلزال 1759. اكيد بنشوف كل حجرنا هذا كل سنه نوعيته من بعلبك، باستثناء الجرانيت اللي مرقتوا عليه فوق بيملا اول المعابد بجوبيتر، هذا انجاب من مصر من اسوان. طريقه توصيله لبعلبك عندنا بالبحر على طرابلس، بالبحر بالسفن ها؟ بالسفن اكيد، عجيب. من طرابلس لحمص، من حمص لبعلبك. كم وزن العمود الواحد تقريبا؟ حسب خيي، في عنديتك كلها حسب بالمتر مكعب هذا بتصير. يعني فيك تقول مثلا عندك هذا الحجر الكالكير تقريبا كل متر مكعب بيساوي تقريبا حوالي 3 طن يعني. في عندك الجرانيت اكيد بلحق تقريبا حوالي 4 طن كل متر مكعب. فلاحظ هنا كمان خيي هدول قطعتين من السقفيات. السقفيات هذول اللي فوق ها؟ صار في عندنا اعاده بناء او اعاده ترميم قبل 1975 قبل الاحداث اللبنانيه. انجمعت على بعضها لانه لاحظها كيف قطعه مكسره. صادق. انجمعت على بعضها ولقت على الحيط. هلا بالنسبه لهذه الوجوه كلها نحن بنعتبرها اباطره رومانيه حكمت بعهد روما. ايوه. لاحظت كيف كل الوجوه مهشمه؟ ايه صادق. في عندك وجوه الصغيره فينا نعتقد ناخذها مرحلتين، اول مرحله هي المستشارين للاباطره او المتبرعين باموالهم لبناء المعابد. من عندك كمان اذا بالنسبه للحيط بين الحجره والحجره ولا شيء الوزن كافي. بالنسبه للاعمده سلندرات برونز ورصاص بين كل قطعه بقطعه من الاعمده. عندك رؤوس الاسود اللي طايحه كلها تحت، هي عباره بتفوت كونيك ببعضها، لكن الفرزات هي عباره هذه كانت كلها مزاريب للمي. جنب الثاني هناك هذا المزراب حق المي ها؟ شو مثل السواقي عاملينهم؟ مزبوط. انا يا من فوق لك لاحظ الحيط هناك. لاحظ ورا المعبد هنا هذا كله بناء اسلامي خي. هذا بناء الاسلامي فيك تقول ابتدت عندنا 636 كحصن وقلعه مش اكثر، بس استعمل الحجر من المعبد لذلك مش مختلف. اوكي. نرجع التونلات كانت مهارب لمية السيول اذا صار في فيضانات وسيول، او كانوا يستعملوهم اسطبلات يحطوا فيهم القرابين اللي يقدموها ذبايح لجوبيتر. وبالخشب غرف صغيره كانت ما كانت تسكنها هنا الا رجال الدين. بشكل عام خيي هون المعابد. طيب المدينه الرومانيه وينها؟ حوالي المعابد وقت اللي عم بصير حفريات وتنقيب بالمدينه بالمدينه ببعلبك والمقصود فيها عم تبين معنا بقايا بيوت رومانيه. يعني فينا نقول مدينة بعلبك مبنية على مدينة رومانية. أهلا وسهلا بك حبيبي. الله يسعدك، شكرا لك. طبعا اختلف أكيد لما يكون معك قايد سياحي خير لما تفتي من راسك. بيض الله وجهك والله يخلي والديك. شكرا لك حبيبي، أسعدتنا جزاك الخير. طبعا هذا لما يقول لك مدينة بنيت فوق مدينة، فعليا هذه كانت يعني بعض الآثار القديمة للمدينة اللي قبل. وأيضا هناك في شيء ثاني أيضا، فسبحان الله. طبعا هذه اسواق بعلبك يا الربع. طبعا الجميل قبل الأذان يكون في تلاوة، وبعد التلاوة يرفع الأذان مدة 5 دقائق تقريبا. شيء جميل صراحة. طبعا هذا مقام السيدة خولة بنت الإمام حسين في بعلبك. طبعا الربع هذه حجر الحبلة، مقلع من مقالع قلعة بعلبك اللي كانوا يسحبوا منه الحجر، بس ليش سموه يعني حجر الحبلة؟ شوف ضخم ترى هذا. صح. يمكن كانوا هون ينحتوا بهذا المقلع الحجار ياخذوها على مدينة البعلبك اللي بعيدة يمكن 1 كيلو او اقل شوي. هذا الحجر طوله 21 متر، ارتفاع 4 ب4 يزن ما يقارب 1000 طن والله. فكانوا من هون ينحتوا الحجار وياخذوها، وفي تحته احجار منحوته، وهذا الحجر مفصول كليا عن الارض. ايوه. في منه اذا شفت بالسور. نعم. قلعة بعلبك. قرب هون لتاخذ معلومات اكثر. انا بس عندي فضول، اول شيء ليش سموه
ليش سموه حجر الحبلة يا حجي؟ سموه حجر الحبلة ايه لأنه اتجاه القبلة ايه أول أرض حبلة فيه بعد ما ولد. إيه. أكثر شيء بيقولوا إنه مرة ما إجاها أولاد ايه نظرت خلت حبلة سموه حجر الحبلة. اها وهذا الحجر كان ب 93 ما قبل النفايات، أنا نظفته عملته بها الصورة هيدي، ما حدا سأل عنه، ما في دولة. انت نظفته؟ أنا اللي بيض عملته. الله وجهك. العافي أبو عباس جعل الحجر يتكلم بكل ذات عني أنا، ما شاء عمل الله. بارتي ما شاء الله. وعملت له مسرح وسيره وفرقه من فرنسا، هيك بدك بلد مش سلام عليك سلام. وهي بالمدارس حطوا درس عني كمان، ايوه قالوا لابني اخذين درس عن والدك عبد النبي العافي عسكري متقاعد على حجر الحب. ما شاء الله عليك، الله يعطيك العافيه. أخذنا التربية. كفو عليك كفو عليك. الله يجزيك هذا خير. بتكتب على جل الزوار اي امضى هون مين يجي يسجل عندنا ما شاء الله. تدخل التاريخ معنا. جميل، وهيدي جميل، أهلا جميل. وسهلا. هذا بيكم. ولك يسلم هديات حبيب القلب. هاي القهوه اللي بعلبك هي الله يسلم هالدين. اذا بدك سكر في سكر كمان. بيدك. هنا بعض الآثار والتذكارية جميل. طبعا هذا سهل البقاع يا ربع. حاليا بما انه شتاء فاكيد المزروعات تكون حنطة، بس بالصيف اكيد في منتجات ثانية. طبعا هذا الجبل شفت الثلج فوق، خلفه تكون جونيا وطرابلس ومناطق ساحلية ثانية. اما بالجهة الثانية هذه فخلف الجبل هنا تكون سوريا. شو المناطق سوريا؟ حمص؟ في دمشق هنا دمشق وهناك حمص. وهذا سهل البقاع. شوف التربة كيف، تربة حمراء، تربة زراعية درجة أولى من أخصب الأراضي.